الوحدة الأولى. التحية والتعارف. الدرس الرابع. الأصوات وفهم المسموع. أولاً، الأصوات. التدريب الأول. استمع وأعد. خالد، خليل، خولة، خديجة، بخير. التدريب الثاني. استمع وأعد. كرة، خرة، كبير، خبير، كسوف، خسوف، كان، خان، كاوية، خاوية، نكرة، نخرة، مكرة، مخرة، فكاك، فخاخ، نكير، نخير، مكرم، مخرم، فك، فخ، مسك، مسخ، ساك، ساخ، مسلوك، مسلوخ، نسك، نسخ. الوحدة الأولى. التحية والتعارف. الدرس الرابع. ثانيا، فهم المسموع. التدريب الأول. استمع ثم ضع علامة صحيح في المربع المناسب. 1. طبيب. 2. مهندس. 3. طبيبة. 4. مدرس. 5. مهندس. 6. طالب. التدريب الثاني. استمع ثم ضع علامة صحيح في المربع المناسب. 1. هذا أخي. 2. أنت مدرس. 3. طالبة. 4. هو صديقي. 5. هي طالبة. 6. هذه صديقتي. التدريب الثالث. استمع ثم ضع الرقم في المربع المناسب. 1. من أين أنت؟ أنا من سوريا. هل أنت سورية؟ نعم، أنا سورية. 2. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي محمد. ما اسمك؟ اسمي علي. 3. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ بخير والحمد لله. 4. هذه أختي، هي طالبة. أهلا وسهلا. هذه صديقتي، هي طبيبة. أهلا وسهلا.
التدريب الرابع. استمع إلى السؤال ثم ضع الرقم في المربع المناسب. 1. هل هذا طالب؟ 2. هل أنت مصري؟ 3. هل هذا تركي؟ 4. هل هذه طبيبة؟ 5. من أين أنت؟ 6. هل أنت باكستانية؟